Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux compatriotes algériens de cette chaîne. Je vous souhaite une très bonne année avec beaucoup de santé et de prospérité, la santé, parce qu'avec ce qui arrive, le corona, heureux celui qui est épargné. Ça marche. Donc il a le corona, et pour le reste on verra par la suite. كاين ناس يقولوا لي وعلاه سقساوني خطره قالوا لي وعلاه ما تقولش بونجور للمسلمين والجاليه المسلمه في العالم. انا je ne suis pas là pour ça. Cette chaîne, la fonction تاعها قلت لكم يعني c'est de s'adresser, d'informer, de partager et d'échanger avec mes compatriotes algériens, خوتي الجزائريين. c'est-à-dire الاخرين روحوا كاع دزوا معاهم. ça marche. ما نجبد عليكم ما نقول لكم يعني كيما نقولوا je ne vous accorde même pas mes meilleurs vœux ولا de vœux de santé ولا اللهم كل واحد يجبد لجهته ولبلاده. ça marche. انا la fonction تاع la chaîne هذه c'est l'Algérie. قلت لكم les publications que j'aimais sur cette chaîne ou les vidéos اللي يهضروا مثلا على شكوبيستان ولا على دول اخرى. هضر ديجا على تركيا، على موريتانيا، على تونس ايتو، بالاخص يعني شكوبيستان. يحبسوا نهار اللي يوليو الخدامين الفيزا سوغا انستوري سا مارش، ونهار اللي نحبسوا تمديد واستعمال القادوس تاع الغاز هذاك والانتر كونيكسيون الكتريك اليك والبيع تاع لامونياك. نهار اللي نحبسوا الشيء اللي نمدوه لشكوبيستان نحبس ما زيدش نهضر عليهم. ميم يسبونا tous les jours، يسبونا toutes les 5 minutes يديروا فيديو. ça ne sera plus mon problème. يعني كيما يقول لكم je sauterai à autre chose. comme je vous le dis tous les jours، كي نحاوزك من داري tu es derrière le mur وتحب تسب وتيري بالحجر الله يسهل عليك. انا tant que tu m'insultes pas au sein de ma maison il y a pas de problème. ça marche. هما في وكر دارنا القنصل تجرأ وسبنا في بلادنا، هدر كلمه غير لائقه على بلادنا في بلادنا. هذا قنصل ماشي شكوبيستاني سباغ ولا بلاطريي. ça marche. دونك خوتي هاد النقطه très importante. لا فيديو هذه تاع اليوم في سويت لي دو فيديو اللي هضرت على نزار وتوفيق وعودتكم بالاخص على نزار وتوفيق. بوكو دو نو كومباتريوت جزائريين وبعد شكوبيستانيين اللي راني حذفتهم جاب لي ربي راني حادف à peu près j'ai pas fait le décompte. On n'est pas loin de pratiquement 1000. راني في 900 et quelques شكوبيستاني bloqués à travers la chaîne où j'ai pas fini. راني حليت كيما يقول لكم une très grande écurie زريبه وراني حاطهم لداخل. ça marche. زريبه المطبعين كيما يقول لكم la ferme des normaliseurs. وبعد الجزائريين معاهم اوسيا، c'est-à-dire même الجزائريين حذفتهم اللي كانوا عندهم des commentaires كيما يقول لكم très désagréables ou là des commentaires insultants envers moi ou là un des abonnés. ça marche خوتي. par rapport كيما قلت لخوتي نزار وتوفيق، عودة نزار وتوفيق مازالت واحد لا ليجوند في الجزائر. une légende اللي malheureusement les médias algériens ou les académiciens algériens ou les intellectuels algériens بالاخص les médias de masse c'est-à-dire la chaîne officielle ou chaîne القبيل ما داروش هذه الخدمه تاع التوعيه يكسبليكيو للشعب لا ديسيني نوار. c'est-à-dire ملي درنا المصالحه اللي سينينا عليها بوتفليقه كي a été initié لازم تفهموا par توفيق وانيسيي par نزار à l'époque. دوك نعاود نولي لكم وعلاه. وانيسيي وسينيي فاليدي par le président زروال الله يطول في عمره. هاد الناس لازم تفهم هذه النقطه. بوتفليقه كي جا لقى الملف هذاك ولقى المصالحه هذه واجده il restait plus qu'à paraffer ou à faire الاستفتاء c'est-à-dire الشعب وي و نو. داكور. ملي جزنا في هذيك المرحله تاع المصالحه une des clauses تاع المصالحه c'est que les médias algériens ما يزيدوش يهضروا على لا بيريود هذيك. وعلاه؟ باسكو لو كان يتجبدوا حادثات بعض الحوادث اللي صرات، الحادثه تاع بن طلحه، الحادثه لا تيوري اللي صرات بجهه مستغالم، لي تيوري اللي صراو في الشرق بجهه جيجل، automatiquement ils seront obligés de citer des noms. يعطيو اسماوات، ولو كان يعطيو اسماوات الجيل
الجديد هذا اللي ما يعرفش هاد الناس يقول لك ايفيكتيفمون هاد البنادم نعرفو يسكن في بلادي ولا يسكن في حومتي ولا il est de même de mon entourage je ne savais pas qu'il a participé ولا il a fait هاد الشيء هذايا داكور دونك كي تهضر على مصالحه tu tires un trait mais malheureusement واش دارت هاد لا كلوز هادي الا جوتي اون باتور توفيق نصار اسماعيل العماري واشياء من هذا القبيل يعني ناس واحد اخرين ولا كلوريفي دي جون اللي كانوا في الخفاء بصح كانوا يخدموا يزيدي سور لو تيران يزيدي سور لو تيران واحد لابوني واش قالت لي نصار سي ان كريمينال قالت لي كونتريرمون القايد صالح الله يرحمه قالت لي قايد صالح دخلوا للحبس ونحى توفيق باسكو سي دي كريمينال اي ميريت انا نطرح لها سؤال تو سامبلومون شحال في عمرك كيل اج تو وين كنتي ساكنه في لا ديسيني نوار tu étais où اسكو كنتي في الجزائر ولا سور ان اوتر كونتينون وشحال كان في عمرك اسكو كنتي ترضعي في صبعك ولا كنتي عايشه وتسمعي الاسماوات والناس je te pose une question simple une troisième question وشنو هي لا فونكسيون اللي كانت عند القايد صالح في التسعينات في لا ديسيني نوار اسكو كان سيرفور اسكو كان يلعب بالدومين اسكو كان جوار دو فوت واش كان يدير القايد صالح الله يرحمه في التسعينات ما رانيش نقول لكم كريمينال اتونسيون ne défigurez pas ولا ne détournez pas mes dires خالد النزار كان في الواجهه باسكو كان وزير دفاع ماشي نائب وزير دفاع وقائد الاركان والقائد الاعلى للقوات en gros ça dépend quel président Foucault mais c'est surtout هو parce qu'il y avait le HCE في هذاك الوقت on n'avait pas une présidence à proprement dit نزار كان في الواجهه ça aurait pu être je ne sais pas نعطيكم exemple ça aurait pu être عطيليه في الواجهه ça aurait pu être العماري في الواجهه في هذاك الوقت شكون تحط في الواجهه نزار باسكو لا فونكسيون تاعو ولا سيتوياسيون كريتيك تاع البلاد il était obligé de se montrer في لا تيلي دونك الناس نزار tout ce qui arrivait on l'imputait à نزار alors que نزار يخدم مع قياده عسكريه في هذاك الوقت pour info كانوا كاينين beaucoup plus de colonels que de généraux il y avait بالك les généraux il y avait une vingtaine في هذاك الوقت كانوا كاع واحد شاد لا مارين واحد شاد الدفاع عن الاقليم واحد شاد كيما نقول لكم القائدين القياد تاع النواحي العسكريه واحد شاد لافياسيون واحد شاد لي سيرفيس دو رونسينيومون واحد شاد منا واحد شاد منا يجتمعوا ياخذوا قرارات يبخوني دي ديسيزيون بصح شكون الواجهه شكون لا فاساد نزار سيتي كوليجيال كي نهضروا على قائد الاركان ولا القياده العليا للجيش نهضروا على جماعه درك هذيك شنقريحه مثلا ne prend pas les décisions tout seul attention هو الواجهه اللي خيروه باش يقابل الشعب attention موراه 300 جنرال موراه شنقريحه ومن بينهم واحد ال 15 influents c'est-à-dire les chefs de région ou les chefs des corps d'armée لازم ما تخلطوش دونك مالوروزمون باغ سا فونكسيون نزار كان في الواجهه قالها في المذكره تاعو قال لهم جوري بيان فولو ريستي ا لومبر ندير خدمتي تاع عسكري ونخرج لثلاث وسي بون بصح مالوروزمون لا سيتوياسيون و لي شوز سو سون بريسيبيتي il était obligé d'intervenir في لا تيلي باش يدير بيداغوجيا ويفهم الشعب ويهضر قال راح نديرو باش الشعب يشوفوا شكون هذا نزار شكون هذا كي va prendre en main la situation sécuritaire du pays il fallait un visage le visage était نزار دونك كاع واش صرا نمسحوا المسفي نزار هو كلش الوغ كو 20 موراه صحاح و200 قيادي موراه كانوا يفوتيو ويقولوا له يعطيو له ماشي لي ديريكتيف يقولوا له فوالا هاي لا ديريكسيون اللي نديوها اون فونكسيون دو ماتيريال ولا دو تيران ولا دي رونسينيومون كونا دونك نزار il a pris tout dans la face والاخرين مخبيين من اللور خرجوا روتريت كاين بزاف منهم واحد 90% منهم ما سمعتوش كاع باسماواتهم كاع وراهم روتريت وخدموا في لا ديسيني نوا خدموا دون لو بروبر سونس دو تيرم من بينهم القايد صالح قايد صالح كان في القوات البريه شكون يديروا البراجات شكون يخدموا في لي بوست افونسي شكون يديروا لي راتيساج وشكون يروحوا يجيبوا الارهابيين من ديورهم في لي فيلاج ويحرقوهم من الكازمات شكون كان يخدم في الماكي القايد صالح دوك القايد صالح كان ديغيير ما تسمعوش به دوك ما عندوش اون ريبوتاسيون سولفيروز قال قايد صالح ان دي او ريسبونسابل ويخدم بصح شكون
كان يعطي لورد تاع البراج لو نومبر دو باراج لومبلاسمون دي باراج شكون يجيبو شكون ما يجيبوش وين فيلاج يروحوا له واش فيلاج ما يروحوش واش من اوبيراسيون يديروها واش من غاتيساج واش من تمشيط واش من بومباردمون هو اللي كان ياخذ القرارات شكون ولا تقولوا لي نو تقولوا لي نو لو جينيرال اللي كان حاكم لا مارين البحريه الارهابيين هادو كانوا بالسكافوندري ولي سومارا في اللارج القايد صالح اللي كان سور لو تيران هو اللي خدم كونتر الارهاب ديريكتومون بقياده خالد نزار والقياده العليا هذا هو الشيء اللي حبيت نفهم هذا لابوني اللي قالت لي القايد صالح الله يرحمه ايتي بروبر وهذا نزار هو فايح وداير كاع حاشاكم كاع العيوب تاع العالم idem pour tout faire sa fonction il était obligé de créer DRS pour coordonner سمحوا لي انا الفرنسي تاعي وتلف pour faire une coordination تاع كاع لي سيرفيس واش كان صاري واحد الوقت قبل DRS كانت لا اس ام وحدها سيكوريتي ميليتير كان امن الجيش وحده كانوا لي رونسينيمون جينيرو تاع لا بوليس وحدهم كانت لا جوندارموري وحدها لا بوليس وحدها كاع لي سيرفيس سيكوريتي واش كانوا يديروا chacun récoltait des renseignements faisait des rapports d'anticipation واشياء من هذا القبيل القياده تاعو بصح pour se glorifier les chefs تاع لي كور هادو كي كان يتحصل على معلومه كان يدي هذاك الدوسي ويروح يجري لوزاره الدفاع ولا يجري لا بريزيدونس قال شيف يروح الباترون البريزيدون في هذاك الوقت يقول له خلاص المصالح تاعي خدمت سور التيران وتحصلت على هذه المعلومه تري سونسيبل بصح لي زوت سيرفيس ما يسمعوا بيان ابري حتى يكونفوكيهم لو بريزيدون ولا حتى يكونفوكيهم لو مينيستر دو لا ديفونس ولا الفيس مينيستر دو لا ديفونس قال تيا هذا تحصل وانتم ما تحصلتوش دونك واش داروا اون دي كوز مثلا تاع لو 11 سبتمبر الاف بي اي était jaloux sur ses renseignements ما عطاهمش السي قردت لي رونسينيومون كانت على بالها بلي اوبيراسيون اكستيريور توجد الان اس استقبلت لي زابيل ولي ميل بصح نو لي با ترونسمي واش صرا او دولا دو 11 سبتمبر صرات تنسيقيه كاين كورديناسيون في البنتاغون امريكان بين هاد اجهزه المعلومات ستادير البروميي اللي تشعل عنده لومبا تشعل عند الاخرين كاع يسميت تو سون بون يكولابور فرنسا دارت لا ميم شوز la coordination des services parce qu'ils se sont rendus compte pareil la DGSE la DST la DGE هذيك اسمها تاع الرونسينيومون انتيريور كل واحد كان يخدم خدمته وحده وبيرسون ne partageait le renseignement مع الاخر حتى des fois c'était trop tard donc tout faire était obligé de créer cette coordination خداها التنسيقيه ودار الخدمه mais malheureusement par sa fonction pareil il était en façade d'accord c'est comme un gouvernement le chef du gouvernement le président هو اللي ياخذ التوبيخ بين الشعب الناس يسبوه برا في لي مانيفيتو بصح الجوفرنمون ماشي هو ديسيدا وحده كاين دي غوفرنمون كاين دي انستيتيوشن وكاين كيما يقولوا كاين دي بريفي كاين دي ديسيزيون كوليجيال على ليشيل دو ناسيون اللي تاخذوا خوتي ما تخلطوش لازم بنادم يرجع الاشياء في الكونتكست تاعهم جنرالات الاخرين شنقريحه واش كان في التسعينات كيف كان في القوات البريه في الناحيه خدم كونتر الارهاب دردك دوك شنقريحه بروبر بصح اللي كان في البيرو يعطي لي زوردر ماشي يعطي لي زوردر يعني باسمه لي زوردر سو دون هو فايح والاخرين كاع بروبر هيا خلونا متمسخين قلت لكم جوري بيان فولو كو نزار يلصقوا له قضايا ماليه لو كان عندهم لي بروف جيب لي بروف ولصق له قضايا ماليه جيب دوسي مونتي صحيح قال نزار عنده منا واختلس ومناصا الناس ودار هاد الاشياء بصح باش تقول له تلصق له كاع لا ديسيني نوار وتوفيق على دارهم وتقول لي هما سي دي كريمينال الوغ كو جو نتحداك في لا فونكسيون هذيك ايساي دو فير دو بروبر دير لنا كيما كانوا يقول لنا بوج لي فراب شيروجيكال vous inquiétez pas انا نضرب انايا هذاك الارهابي في سا فواتور ما نقيسش اللي قدامه فراب شيروجيكال تاعنا الناه فراب شيروجيكال تقيس يقتل هذاك الانسان ويقتل كاع اللي كانوا مقربين الناس اللي كانوا يسيركوليو وجيرانو ولي فوازيكول à côté donc une guerre quand tu enclenches une guerre dans un territoire où il fait des civils quel que soit le conflit بعيد الشر que ça soit guerre civile ou que ça soit
conflit avec une autre nation, malheureusement qu'il y a des dégâts collatéraux. تقيس ناس شعبيين، تقيس مزارعين، تقيس واحد كان يلعب بالغنم تاعو تقيس له الغنم تاعو، واحد فيكول مسكين خاطئ كاع يمشي طاح في مينا. هذه هي الحرب. دوك الارهابيين سو بيرميتي دو فير دو تو اي نيمبورت كوا، يتعداو على الشعب، يتعداو على لي سيفيل، يقتلوا البوليسيه براجات، والاخر كونتي ريبوستي في لو ترافاي بور لي كونتري كريمينال. وشكون لونسا هذه لو بلو بو؟ شكون لونسا كاع هاد لا ليجوند هذه؟ لو كي تشوكي، سمحوا لي، كي تشوكي شكون قالها هذه؟ سي لي ميديا فرونسي اللي كنتو تسبوا فيهم ابخي اون انكيت اكسكلوزيف، هما اللي لونساو. انا نشفى كانوا يديروا مائدات مستديره ويديروا دي ريونيون دي زيميسيون تي في اون الجيري. كي تشوكي il paraît que d'après un ancien soldat algérien ou un ancien au grade algérien هرب الخارج، قال لك بلي l'armée algérienne faisait cette opération. Et le Kitchuki a donné, maintenant, après, a donné l'affaire Tati Bahreïn, اللي قال لك بلي الجيش الجزائري. وجا le démenti par le groupe armé lui-même اللي كان تم تاع l'AIS. Il y aura une suite تاع لا فيديو هذه باسكو نفهمكم جماعة المسلحة هذه التركيب تاعها كيفاش، بين جي اس بي سي، l'AIS، لي جي اي، كاين بوكو دو جروب، كل طير يلغى بلغاه، كل واحد عنده اليجونس، كل واحد يمشي بفتوى معينه. بلادنا كانت في خطر شديد. والحمد لله كانوا ناس في لا فونكسيون هذيك داروا الخدمه. داكور، دونك باش تسبوا الناس سي تري فاسيل. تقول لي انايا وي هذاك وي ما يفي با لو بولو، بصح روح في لو وري لي كيفاش دير الخدمه نتايا في حاله حرب. وين غير فاتريسيد كي بويزي، سيتادير جزائري يقتل جزائري. سي نورمال تولي بسيكوبات، تولي نشفى انا في هذاك الوقت الناس اللي عاشوا هذاك الوقت ولينا نتشاكوا بيناتنا في حومه وحده، تشك في صاحبك، تشك في الكوزان تاعك. كانوا عندنا حنا لا فامي فوني دو لوان، كانوا يجيو عندنا للالجي، تخاف دي فوا كون نشفى مي بارون يخافوا، قال لك تيان راه عنده هاد فاميليا ايماجينيفو تحركات بيزار الى ديسبارو. حتى بابا كان يسقسيه يقول له بزاف ماكش تبان واش راك داير منا، باسكو علاه بدا يدخل شويه ولا كان شويه مع كيما يقول لكم المدينين السياسيين، دوك وليت تخاف. ايماجينيفو اون بسيكو سي انستالي بين الجزائريين. كان واحد اخ تلقاه ان فخير تلقاه في الجبل وخوه بوليس. دوك اللي ما يشفاش ولا اللي ما عاش، اللي ما كانوش لي فاس تاعو حاشاكم في الجزائر في هذيك التسعينيات، لا فاز لا بلو كريتيك تاع الجزائر، il ne parle pas il fait pas de commentaire. ما عندكش مؤشرات ولا ما تعرفش القصه هذه، تبع لو كي تشوكي ولا تبع لا مافيا دي جينيرو تاع هشام عبود. سي تو افي نورمال كنت تبحر تبع زيطوط اللي كان مع الاسلاميين في ليبيا نهار اللي استدعاوه هرب لونجلتير ودا الدراهم. نكسبليك لكمش على القصه هذه. دوك انت باش تسب وترجم الناس كي لوي جات لا بروميير بيير كيما يقول لك، ما لازمش يدير هذاك الشيء. باش تيري على واحد يعني تقذف انسان، لازم نتايا نحكي على هادو الناشطين السياسيين والبسودو معارضه، لازم انت تكون ديجا نقي، هما ماشي نقيين، ويهضر لك دو لوت كوتي يقول لك وي مي لازم نديروا هذا الشيء نديروا هذا الشيء. دوك خاوتي وليو لعقلكم وكونوا كويرون. السلام عليكم.